مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في مطبخ كنوز برشلونة مع وصفة جديدة ضمن سلسلة وصفات سهلة واقتصادية وسريعة التحضير. وكما عودتكم اليوم جبتكم واحد الحليوة سهلة فنة كتجي كتحمق في المضاء وسهلة وجد اقتصادية وكتوجد بسرعة في 30 دقيقة تكون مجدة الحلوى ديالك وما كتدي لا حليب نسلي لا فران. هي من الوصفات ديال الحلوى الباردة. على بركة الله نقص معكم المقادير اللي كذلك غادي تجبروهم في صندوق الوصف. اول حاجه غادي نحتاجو نصف كيلو من الكاوكاو او البيان او الفول السوداني على حسب كل واحد كيفاش كيعيط له. غادي نعملوه يتحمص وكنقشروه، واخا يبقى لكم فيه شتيتو د القشر ماشي مشكل، وكتطحنوه ولكن كطحنوه طحنه خفيفه يعني خصو يبقى مهرمش. كنضيفو عليه كذلك 50 غرام ديال القرقاع مقطع طريطفة تيتوين، و50 غرام ديال اللوز كونكاسي اولا اللوز مهرمش بامكانكم تعدلوه نتوما في الدار بلا ما تشريوه من برا. غادي نضيفوا المواد الجافه مع بعضيتها كاملين. بالنسبه للقرقاع لان القرقاع غالي بزاف، حنا عندنا هنايا كامل 21 الفرق كيلو، يعني بامكانك تستعمل 5 دراهم 10 دراهم غير باش تعطيها داك المذاق مع البيان اللي كيجي مزيون بزاف. وكذلك غادي نستعملوا 2 ديال الملاعق ديال العسل العادي، و200 غرام ديال الشوكولا مذوب في حمام مريم، كذلك 150 غرام ديال جوز الهند باش نزينو به. على بركة الله نقوزو المرحلة ديال التحضير، يعني غادي نضيفو المواد الجافة مع بعضيتها كاملة وكنخلطوها بيدنا. انا بالنسبه لهاد المرحله اللي ضفت مواد الجافه مع بعضيتها ما تصورت لي شي، ما عرفتش علاش ولكن ما تصورت لي شي، ولكن هي جيت سهله. غادي تشوفوا البيان غادي تعملوه في واحد الزلافه كبيره اولا في القصعه، وغتضيفوا عليه القرقاع واللوز كتخلطوهم مع بعضيتهم، ومن بعد كتزيدوا عليهم ملعقه الاولانيه ديال العسل. كما كتشوفوا هنايا القرقاع بالنسبه البيان عندي ماشي مطحون بزاف، هانتوما كتشوفوا كيف كيبان. هنا ضفت ملعقه الاولى ديال العسل، غادي نخلط بيدي لان بالمغروفه كيبقى يلصق. نخلطو كامل بيدي هيدا بحال اللي كتشوفوا. من بعد غادي نزيد له مغروفه اولا ملعقه ثانيه ديال العسل. بالنسبه للعسل يعني ماشي خصك العسل حره او العسل ديال ماركه شي حاجه، انا شريت العسل عاديه اللي كتباع عند الجزار، يعني لان هنايا في اسبانيا الجزار كيبيع لك كلشي من البراد حتى البطانيه حتى اللحم حتى المواد ديال الحلوى. نتوما كتشريوها من عند العطار اولا اللي عنده معدله في الدار كذلك بامكانه يستعملها. شني هذه فيها المضاء ديال الزهر. انا غادي نوريكم الطرو ديالها كيفاش عمل، يعني فيها المضاء ديال الزهر كتجي مزيونه داك الكوستو ديالها ماشي بلا مضاء. هاد العسل هادي العاديه اللي كتباع عند الجزار اي واحد اولا العطار في كل موطع. هنايا غادي نبدا نخلط، شديتو بسباتولا ولكن في النهايه غادي نجوز نخلط بيدي لان السباتولا ما كتساعدناش باش كنجمعوا كل شيء. هنايا كنكونوا ذوبنا الشوكولات في حمام مريم مع 200 غرام مثل 2 ديال المغارف ونص كبارين ديال الزيت النباتيه. غادي نبدا نزيد شتيتو بشتيتو وانا كنخلط. خليوها تتبرد شتيتو باش ما تحرقكمش في يدكم، لان غادي تخلطوا بيدكم ما يمكنش تجمع لكم هاد الحلوى بالمغروفه اولا بهذا، يعني خصكم تجمعوها بيدكم شويش بشويش. هي ما كترجعش عجينه هيدا لان المواد اللي فيها مهرمشه، ولكن كتساعد بزاف ملي كتكون كتعدله. غنبدا نجمع هيدا مزيان حتى غادي نكمل الشوكولات ديالي كامل. كنزيد شتيتو بشتيتو. هانتوما كتشوفوا الطريقه جيت سهله، يعني ماشي شي حاجه. غادي نضيف باقي الشوكولا اللي عندي في الزلافه ديالي. انا قلت لكم هاد المكونات هادو عملت لهم 200 غرام ديال الشوكولات. استعملوا الشوكولات بالحليب اولا الشوكولات الاسود، كل واحد على حسب الذوق ديالو. هنايا انا عملت شوكولا الاسود لانني عملت 2 مغارف ديال العسل. هيدا انتما كتشوفوا غادي نجمع كامله بيدي. كيفاش هي كتجمع كتجي رائعه في المضاء البنات كتحمر. ومن بعد غادي تشكلها على حسب انا كنشكلها هيدا طول استطوى، يعني بحال الصبيعات لان اصلا هي صبيعات ديال الشوكولا بالبيان.
ها نتوما كتشوفوا وكنفندا في الكوكو وكنزلها. يعني ماشي شي حاجه جيت سهله الطريقه وكتخرج لكم واحد الكميه مزيونه. بغيتو تعملوها مكوره عملوها مكوره، ولكن انا كتعجبني بهذه الطريقه هذه دائما عدلتها هيدا وكتجي مزيونه باش تشكلوا بها الطبسيل ديالكم. واذا بغيتو تستعملوا الشوكولا الابيض يعني خصكم تستعملوا الشوكولاط ابيض، ما غادي يعطيكمش هذا الكولور هذا باش تستعملوا الكوكو. يعني ما تستعملوش شي كوكو، خصكم تستعملوا داك الشوكولاط اللي محكوك اللي كيجي بيروتات فيه تفندوها. انا كنفضل هاد الطريقه هذه. كان الشوكولا الاسود بالنسبه للناس اللي ما كتاكلش الشوكولاط بالحليب، وكنفندا في الكوكو. جيت سهله وكتوجد دغيا وما عندها حتى شي تعقيدات. وانا قلت لكم غادي نوجد معكم الحلوى اللي هي سهله وكتوجد دغيا، لان انا بيدي خدامه، الوقت ما كيبقاش ورمضان كيزرب والانسان خصو كذلك يصلي وهذا، يعني الوقت ما عندناش. لها كنعمل لكم وصفات سهله واقتصاديه وكتوجد دغيا. كنتمنى تعجبكم ونكون خفيفه على قلوبكم، وكنتمنى انكم تدعموا القناه ديالي. هانتوما كتشوفوا يعني كنخدم على الفيديوز ديالي، كنفتش لكم وصفات اللي هما سهلين باش اي واحد يكون في متناول ديالو يعدلها. كنتمنى تعجبكم. واذا كنتم اول مره كتشوفوا الفيديو ما تبخلوش علينا بالاشتراك وضغط زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وكذلك بارطاجيو الفيديو مع اصحابكم وحبابكم باش تكون الاستفاده عامه. واللي عدلت هاد الحليوات خلي لي في التعليقات في كومنتاريو ديالها. عندي واحد الملاحظه فقط، هي انكم بامكانكم هاد الحلوى هذه انا ما غنعملها شي كويسات، لان الحلوى اللي وجدت قبل عملتها كويسات ديال الكاغيط. يعني غادي نخليها هيدا نزلها في الطبسيل بهذه الطريقه هذه، ما نحتاجش نعمل لها كويسات باش يعني نشكل الطابله ديالي ونشكل ما يجيش يكونشي كامل في الكويرطات اولا كاملين كيف باش كتجينا الاشكال مختلفه. وصافي بامكانكم نتوما الا كنتو كتفضلوا تعملوها في كويطات غادي تشبروا كويطات بويط اولا كويطات في اللون اللي يعجبكم نتوما، كتفتحوهم شتيتو وكتعملوا فيهم هاد الحلوى. ولا عدتوها مكوره من الاحسن تستعملوا داك الكويطات الذهبيين اللي كيجيو في الروسه وفي الذهبي والنقري، غادي تعملوها فيهم وتنزلوها. هذا هو الشكل النهائي ديالها. كتجي كتحمى لا في المذاق كلشي. كنتمنى تعجبكم وحلوى شهيه وعواشركم مبروكه.